السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، كالعادة ليلة سعيدة لكل الإخوان الذين ينتظروننا لمشاهدة الفيديو في هذه الساعة المباركة، وكذلك تصبحون على الخير ويصبح على كل خير كل من أخلد وخلد للنوم. إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، أتقدم بالشكر لكل متتبعي القناة والمشتركين فيها، سواء إخواني المغاربة داخل وخارج أرض الوطن. Comme je passe mes salutations et le bonjour à tous les parieurs du monde, soit les Européens qui assistent à notre chaîne et voient nos vidéos, ou les Africains, nos frères. Donc أولا قبل ما ندوزو لتحليل الكورسة ديالنا، كي جاكم التحليل ديال الكورسة ديال اليوم؟ اشنو قلنا لكم على 14؟ إلا تصنتو الفيديو مزيان، شنو قلنا لكم على 14؟ شنو قلنا لكم على 12؟ شنو قلنا لكم على 9؟ إخواني أخواتي، يعني راه كان الكينتي عندكم اليوم بصحة الناس اللي كيحلو عقلهم وكيستافدوا مزيان من لي زاناليز ديالنا، وكنقول بالصحة لكاع الناس اللي توشاو لاكيس اليوم غراس او زاناليز دو فتح حسان تيرف. يعني كنظن خوتي خواتاتي اننا توفقنا باش نحطو لكم المسائل كاملة، الا اللي ما بغاش. خصوصا هو ان لي كاتر نيميرو ديالنا اليوم جاو منهم 3، 12 و5 و14، 12 و5 و14. يعني كينتي كان زوين، والصحة والراحة الإخوان اللي استافدوا. وهذا علاش كنطلبوا منكم إخواني أخواتي التشجيعات ديالكم، ولي لايك الله يجازيكم بخير، ولي أول مرة كيشوف القناة ديال فتح حسان تيرف يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. دونك إخواني أخواتي، غادي ندوزو إن شاء الله للتحليل ديالنا ديال الكورسة ديال غدا اللي غادا تكون في أمية. 2900 متر كورد أدروات تيران بوزولان، فيها الروكيل أبارتير دي نيميرو 11. دونك 10 غادي يكون في لا ليميت دو روكيل. هاد لابيس ديال أميان اللي فيها الفيراجات بزاف، يعني كيدورو على دروات مرارا، والخيل اللي ما عندهمش لابتيتيد باش يمشيو على اليمين كتكون الحظوظ ديالهم قليله، كما ان الحظوظ قليله كتكون بالنسبه لي شوفو اللي عندهم الروكيل، اذا ما كانوش دي شوفو اللي هما في المستوى. اذا غادي ندوزو خوتي للتحليل ديالنا، وغادي نبداو بالرقم 2 ان شاء الله، لو نيميرو 2. هذا عود مال دو سيزون، ما عمرو دار امية. هاد التيران هذا ما عمرو دارو. وما عمرو ديباسا 2875 متر، مي ولكن إلي طري ريغولي. دار لا مان دروات 3 فوا دون سا كارير، دار فيها 2/3، يعني جاب 2 كورسات ادروات والثالثه ما جابهاش. المشكل ديالو هو انه فاري،
غيكون فيري في هاد الكورسة، ما غيكونش ديفيري. مي غادي يكون في لا بروميير لين، يعني ما غيرونديش لا ديستانس. لونطرينور ديالو متفائل فيه، متفائل به بزاف. حنايا حتى حنا غادي نحاولو نتفائلو وغادي نروتونيو، اون فا لو روتونير بور اون سيربريز، اولا ناخدو لو ريسك وندخلوه في لا سيليكسيون ديالنا هاد الرقم 2 هذا. دونك ميزامي غادي ننتقلو لو شوفال نيميرو 3، الرقم 3. هذا بغى كيما كنقولو حنا بالدارجه ديالنا هونغر دو 7 سيتادير هاد العود هذا مدقوق مصلوح. وما نساوش بانه تصلح حتى كبر، ومنين تصلح وهو مزيان. سي ان شوفال ريغوليي، سيرتو ملي كيكون ديفيري دي كات. سي ان بون درواتي. كيدير كاع المسافات حتى ل 3200. جا في لا بروميير لين، ما غيرونديش لا ديستانس. هاد العود هذا ديال لا فامي بريفار راكب عليه ليو. مالغري انه كي ديبيتي في التيران هذا اول مره غيجري في اميه، غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا. و اتونسيون بور سو شوفال، جي دي اتونسيون بور سو شوفال et peut créer une grande surprise، ويقدر يجي في لا كومبينيزون غانيونت بوركوا با. غادي ننتقلوا اخواتي اخواني النوتر شوفال اللي هو الرقم 4، نيميرو 4. هادي سي اون فيميل دو 8 طون، جامي في اميه، عمرها دارت التيران هذا. كتكون واعره ميور دي فيري دي 4 ملي كتكون محيده الصباط. سيتوي اون بروميير لين، ما مرونديرش لا ديستانس. لو نوار او سيكلي، اتونسيون. دارت لا دروات 2 المرات، زطاتهم هاد المرات اللي دارت فيهم 2 المرات دارت لا دروات، يعني خدمت فيهم مزيان. دونك هاد العودة هادي غادي نحطوها لا سيليكسيون ديالنا، اولا اقتضى الحال غادي نديروها بارمي لي شوفو دو سيربريز. غننتقلو خوتي النوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 5، رقم 5. هادي عودة حتى هي عندها 7 سنين، n'a jamais fait ce terrain، عمرها دارت اميه. ني لاكورد ادروات، ما عمرها دارت هاد التيران هذا، ما عمرها دارت المان دروات. غيكون عندها هاد الكورسة ستانيسي في لا دروات، واش تقدر تزططها ولا لا. ماشي ريغولي بزاف، كان كيركب عليها الرافان اون روبو باش يرتاح مع راسو، لانه سلخ الكورسات في هاد الميتانك ديفير.
سي ديال دافيد تومان هو اللي غادي يركب عليها. دونك هاد العودة هادي انا غادي نغامر اخواني، ما غندخلهاش لا سيليكسيون ديالي، غادي نحطها بارمي لي سيربريز، وانتوما ما كنمنعكمش باش ما تلعبوهاش. الاخوان اللي كالعاده اللي كيجربوا لي زيكس ممكن يحطوها من مور الاكس، واللي قلبو قاصح والكبده ديالو قاصحه وبغى يغامر يدخلها لداخل، كيبقاو لي شوا. غادي ننتقلوا خواتاتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان للرقم 6 نيميرو 6. هذا عود فحل جينيتور عنده 7 سنين. هو ني با ريغولي في لا ميوزيك ديالو، يعني لا ميوزيك ديالو طالعه هابطه كما كنقولوا دائما، بحال السنان ديال المنشار كوم لي دون دو سي. ملي كيكون ديفيري دي كات كيكون مزيان، كيدير لا دروات، دار 10 ديال الكورسات مان دروات، ضرب فيهم 7. راكب عليه ان بون بيلوت اللي كنا كنعرفوه اللي هو موتي، وغادي في لا بروميير لين ما مرونديش لا ديستانس. دونك اون فا لو راشتي بور اون بلاص. رغم هادشي اللي قلنا عليه وهذا، غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، و بوركوا با بور اون تري بون بلاص، دوزيام تروازيام، علاش لا. دونك خوتي غادي ننتقلو لان نوتر شوفال، ان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7 لو نيميرو 7. هونغر دو 7 ريغولي مي كما كنقولو حنايا نص نص، ولكن نص نص صغيرة ماشي كبيرة. دار هاد المسافة في نفس التيران لو 24 سات 2019 جا دوزيام، وكان مروندي لا ديستانس. جيدي كان مروندي لا ديستانس، كان يعني في دوزيام لين. كان غران فافوري، و تا دابا راه غادي غران فافوري. دونك هاد العود هذا il va lutter pour la victoire. وراكم عارفين شكون اللي راكب عليه، راه غيقدر يحرق بين المراحل، ما نعرف يشدها عاوتاني من الراس حتى للراس ماشي بعيد، الا ما هشي رجيله ما نعرف. دونك هذا بالنسبه لسميتو سي لو شوفال باتر. غادي ننتقلو خوتي لان نوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 9 رقم 9. هذا هونغر عنده 8 سنين دو 8 طون، حتى هو بحال السات ريغولي نص نص، مي هادي نص نص كبيرة. مشميتوش ريحة القهوة الخوت الوقيته ديال هادي. مي ملي كيكون ديفيري دي كات كيكون كومبيتيتيف، يعني كيكون واعر، و كيدير لا مان دروات، وجا في لا بروميير لين تقريبا تا هو في لا ليميت دو روكيل.
لونطرينور ديالو كونفيون، يعني تايق فيه، وحنا غنبادلوه نفس الثقة حتى حنا هاد لونطرينور هذا، نشوفو شنو غادي يدير، وغادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا pour une place dans les 5. pourquoi pas ان شاء الله. غادي ندوزو للنوتر كونكيرون. قبل ما نهضروا عليه ان شاء الله غادي كالعاده غادي نشكروا العنصر النسوي اللي متابع معنا القناه وابوني معنا في القناه، لان معنا في القناه بامال ديال الاخوات، واللي من هذا المنبر كنشكرهم على الثقه ديالهم فينا وعلى التشجيع والدعم ديالهم للقناه. وكنقول لكم خواتاتي شكرا بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيع ديالكم. دونك ميزامي لي تيرفيست محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، انتقلوا للرقم الموالي وهو الرقم 10 نيميرو 10. هذا هو ستار هونغر عنده 8 سنين، جا في لا ليميت ديال الركول، يعني غيمشي في الاكستيريور. إلي ريغولي، كيكون مزيان ملي كيكون ديفيري دي كات، مي هاد المرة ما مديفيريش، ولكن دار كورسات فيري وجا فيهم. ستان بون درواتي، كيدير لا دروات ولا غوش، يعني ما عندوش مشكل. راكب عليه بوبو لونطرينور ديالو، كيعرفو مزيان، وحتى حنا كنعرفو بوبو، ملي كيبغي يتقبل كورسا راه كيتقبها، ونتمناو انه يتقبها غدا ان شاء الله، باش تبقى الثقه ديالنا فيه في محله، ونتمناو انه ما يخذلناش، لان غادي اونفالوي اكوردي ان كريدي وغادي ندخلوه لا كومبينيزون ديالنا. دونك غيكون في لا سيليكسيون. غادي ننتقلوا خوتي للنوتر شوفال اللي هو الرقم 11 نيميرو 11، تا هو هونغر عنده 7 طري ريغيلي، سيرتو ملي كيكون ديفيري دي كات بحال غدا ان شاء الله. ديجا دار لمان دروات. المشكل اللي عنده هو انه غيروندي لا ديستونس، ولا ديستونس في هاد التيران هذا يعني سي با فاسيل. هو شوفال ديال لا فامي بيجون، اللي هاد لا فامي اللي تكرفصات علينا في المواد فيفري. في الحقيقه والله العظيم الا تكرفصوا لنا في المواد فيفري، كنتمنى انهم يعوضونا في هاد لو موا مارس ان شاء الله. خصوصا نطلبوا ابتداء من غدا، لان غنحتفظوا بالعود ديالهم في لا سيليكسيون ديالنا بور ان بلاص. بلا ما نزيدو نهضروا من 11 لتحت، كاين داك لو نيميرو 13 يتلاح من مور الاكس بور ان غروند سيربريز. بنادم عاوتاني اللي كيدير دي باز، وهذا ممكن يلوح داك النيميرو 13 يرش به.
الى هنا كنكونوا خوتي قد انتهينا من التحليل ديالنا ديال الكورسة ديال لي شوفو ديالنا كالعادة. حنا وقفنا في النيميرو 11 كما كتشوفوا مفتناش، وغادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا. وقبل ما ندوزو ليها كنعاود نجدد الشكر لكاع الناس اللي تايقه في القناه ديالنا واللي كتستافد منها، وكنقول لهم بالصحه والراحه. خصوصا وان لاكيس اليوم كانت يعني ديزوردر كان ضعيف شويه، ما دارش بزاف، واقيلا جو بونس شي 600 درهم ولا. لوردر ديال التيرسي كان مزيان، كاين الاخوان اللي استافدوا معنا في لوردر ديال التيرسي. جو بونس الا دار شي 3000 اكلك. كاين الدراري اللي شدو ديزوردرات مي كانوا قليلين شويه بالنسبه لي، ان الدراري اللي شدو ديزوردر هما اللي لعبوا لا سيربريز ديالنا اللي كانت دو، واللي عرفوا يتعاملوا مع التحليل ديالنا. ما طاحش لنا لوردر مي دوماج، واخا كان عندنا داك ال14 فلاغان لان درنا دوز من موراه، وعاود درنا مره اخرى دوز 14. هادشي علاش ما طاحش لنا لوردر. وكنقول الاخوان كاع اللي استافدوا بالصحه والراحه. وهذه هي القناه ديال فتحي حسن، وهذا هو فتحي حسن اللي ما كيبخلش على لي زابوني ديالو حتى شي حاجه، وكيطلب منكم دائما غير الدعوات والتشجيع. بالنسبه لي زابونمون الاخوان اللي باقي عندهم اللي باغيين يتابوناو، كالعاده راه التليفون كاين في اليوتيوب، اللي بغى يتابونا مرحبا به. دونك غادي ندوزو صافي غندوزو سميتو لا كومبينيزون ديالنا. لا سيليكسيون اللي غتكون كالاتي: كينتي دي 4 3 2020. غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا اللي غادي تكون 7 3 9 11 6 4 2 et 10. أعيد: 7 3 9 11 6 4 2 و10. أعيد: 7 3 9 11 6 4 2 و10. بور لي سيربريز عندنا 5 et 13. بور لي سيربريز عندنا 5 و 13. بور لي سيربريز عندنا 5 و 13. غنمشيو لي 4 النيميرو ديالنا اللي غادي يكونوا هما 1 7 6 11. أعيد: 1 7 6 11. أعيد: 1 7 6 et 11. إلى هنا خوتي خواتاتي كنكونوا قد انتهينا من الحصة ديال اليوم. أتمنى لكم التوفيق والربح إن شاء الله، وكنتمنى لكم الخير وليلة سعيدة، وإلى غدا إن شاء الله. إلا كانت شي ديرنيير مينيت شي حاجة أكومبانيو معاها بحال الناف والسيس اليوم جاونا بجوج بيهم
فوطو في السانكيام سيزيام بلاص، احتفظوا لنا بالناف وخرجوا لنا السيس على برا، سي لو جو. المهم كان خصهم يدخلوا بجوج، 6 9 صدقت جات غير 9 و6 جات سيزيام، غالب الله جهدنا هو هذاك. دونك تبارك الله عليكم خوتي خواتاتي، والله يوفق الجميع، وليلة سعيدة، وإلى اللقاء إن شاء الله، ودعواتكم كالعادة مع فتحي حسن. والله يسهل مصعب، والله يجيبها سمينة. السلام عليكم ورحمة الله.